عليكم الاخوان، نوريكم واحد الحولي غادي لواحد العقيقة. الاخ ديالنا محمد الله ينفعو، جرو عندي جرو عندي دور الحولي. كي جاكم هذا الخير تبارك الله. حنا غنشارجيو ليه دابا، غنديو ليه للدار البيضاء ان شاء الله لكازا، والله ينفعو. السن راه باقي صغير، ها هو خويا محمد، سنان الحليب سليعه تبارك الله. جرو اخويا خرجو. الله ينفعو. اللي احتاج شي حاجة، عنده شي مناسبة، مرحبا. دوري وجهو عندي. طلع اخويا طلع، نعاونك واقيلا. لا ها هو نسيتو ليه في الطوموبيل وغنديه ان شاء الله. مليح تبارك الله، الله يتقبل والله يصلح الولاد اخويا وتربى في عزكم ان شاء الله. واللي احتاج شي حاجة اخوان ديما راه الخير موجود الحمد لله. اي مناسبة اللي عنده شي حاجة مرحبا، ياك اخويا يوسف؟ مرحبا. العيب والعار ما فرعناكش. بلاتي اخويا، ربطتيه تما مزيان. والله يوصل على خير، ونتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم. واللي احتاج شي حاجة الاخوان، خوكم كريم في الخدمة ديالكم. اي مناسبة، عندك شي عقيقة، عرس، اي مناسبة مرحبا. اللي كاينه وجد الحمد لله، اللي طلبتيها وبرعوك الحمد لله. الحولي تبارك الله مليح، اللهم بارك. وتحياتي لكم جميعا، وما تبخلوش عندنا من التشجيعات ديالكم. نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.